حياكم الله بالقناة. معاكم مستر نايس جاي اليوم. واليوم بنسوي فرايد تشيكن. محتاجين ديايتين مقطعين 10 قطع، وضروري يكونوا صغار عشان يستوون بسرعة. وعشان نوخر صفرة من الدياي محتاجين كركم وطحين وخل، ونقلبهم ببعض ونخليها لمدة نص ساعة. الحين مقادير البهارات: كمون، فلفل أسود، ثوم بودر، دارسين أو قرفة، بصل بودر، بابريكا كبشتين، ويستحسن تكثرون وايد نذيف، وكزبرة وملح حسب الرغبة. الخطوة هذه محتاجين كوبين طحين أو 3 يفضل، قفشة ملح أو قفشتين حسب الرغبة، كزبرة، بابريكا، فلفل أسود، وسكر، قفشتين سكر. بعد مرور نص ساعة غسلنا الدياي ونشفناه، والحين نزيد عليه كوب لبن ونعصر عليه ليمونة كاملة، ونحط البهارات نخلط بعدل ونخليهم بالثلاجة 2 ساعات، ويستحسن يوم كامل. الحين بيضتين بس البياض بغير الصفار، وكوب ماي، ونخلطه عدل لين تطلع الرغوة. ناخذ الدياي، وهذه الخطوة مهمة. أول شيء غطسه بالطحين عدل، بعدين بالبياض البيض، ونرد الغطسة عدل بالطحين. هذه الحركة نخلي الدياي كرنشي وقرمش مع كل قرمة. أنصحكم تسوونها، وايد جميلة وحلوة الحركة. نسوي كذي ويا كل الدياي، وهذا القوام الأخير، وعلى طول على البقلة ننقلي لمدة 5 دقايق، بعدين نحطه بالفرن لمدة ربع ساعة 3 ساعة على درجة 200. وعلينا وعليكم بالعافية.